دابا تخيلوا معايا هاد الفيديو هذا تا كان دابا شي راقصه اولا تا كان دابا شي واحد كيكلاشي شي واحد اولا دابا تا كان شي تافه، تتجبر هاد الفيديو هذا هو ال tendance، تتجبرو هو الاولاني. انا اللي بغيت تفهمني علاش الحاجة مزيونه ما كتعملش ال tendance، علاش الحاجة اللي بصح عندها قيمة ما كتعملش ال tendance. هاد الفيديو هذا خصو يكون في ال tendance، هاد الفيديو هذا خصو يعمل ال tendance. هاد الفيديو هذا هو اللي خصو يكون في القائمة ديال الفيسبوك والقائمه ديال اليوتيوب والقائمه ديال جميع المنصات، لان هاد الاعمال هادي هي اللي خصها تعمل ال tendance، ماشي ديك الاعمال التافهة، ماشي واحد كيكلاشي واحد نطلعوها في ال tendance، ماشي واحد عنده مشاكل عائلية ديالو في الدار نطلعوها في ال tendance، ماشي واحد مشى بحر نطلعوها في ال tendance، ماشي واحد مشى يلعب كره نطلعوها في ال tendance. هذه الاعمال هذه هي اللي خصها تطلع في ال tendance. الله يجازيكم بخير، ارتقيو شي شوية، راه القاع زداحم اصاحبي، والله العظيم القاع زداحم اصاحبي، ارتقيو شي شوية. هذا العمل هذا راه عمل جبار وخصو يوصل، هذا العمل هذا خصو يعمل ال tendance. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. اللي تفرج في هذا الفيديو هذا اقل ما يمكن يعدلو هو يبارطاجيه، هو يبارطاجيه ويعاود ينشره. احسن حاجة يقدر يعملها الانسان هو يفتخر بالعمل الوطني. هذا عمل وطني جبار ويستاهل اعاده النشر ويستاهل partage ويستاهل tendance، حبه من حد وكره من كاره. سالينا سال اسم هذا صافي.